لوين رايحين؟ يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب. تفضل. انت يا ما سمعتني يا ما بدك تجاوب. قلت لك لوين رايحين؟ لا بلا سمعتك، على البيت. مين هي؟ اختي. هاتي هويتك. مستعجل؟ لا ما في مشكلة. افتح لي ورا. يا طعم، إذا قلت له رايح على البيت ورحت لغير محل شو بصير يعني؟ شو بيعرفوا أصلا؟ يا أخي تافهين، الله يخلصنا أحسن شيء. شو حيوان؟ شو بتشتغل أنت؟ محامي. وأنت؟ موظفة. بتدخن؟ بتدخن؟ لا. إذا بس باكيت دخان وعلبة متة من هون من قدام شوي، في مجال؟ ايه من عيوني. يلا ناطرك. بس الهوية. هلا بس ترجع. مو طبيعي شو وقحين.